نزلت مباشرة من استاد الأكاديمية. توب 5 لهالأسبوع في الشخير. مرتبة الخامسة فريم يسقط ويدينا الشخير. أما المرتبة الرابعة جيلبير. تميز جيلبير بتشخير بعدة لغات، فهو يشخر بالإنجليزية والفرنسية والإيطالية والإسبانية، ولذلك يستحق معنا المركز الرابع. أما المرتبة الثالثة دقدوق يتميز بصوت يميزه الطبقات العالية، لذلك عندما يشخر بتبقى ليلة سوداء. يشخر في الطبقات العالية فبيبقى رهيب. أما المرتبة الثانية محمد رافع. معارك نعمل معارك. والمرتبة الأولى عبد السلام يتميز بأداء ثابت المستوى، ما بينزلش، وهو في تقدم مستمر طوال الأسابيع طول ما هو نائم على السرير. عبد السلام يبدأ من الطبقات السفلى ثم تتصاعد التوناليتي بتاع الصوت ليعلى طبقة يبقى، ثم يدي الجواب العالي ويدي بقى وعلينا. عبد السلام، لأنك تميزت معنا طوال الأسابيع السابقة في الشخير، قررت إدارة الأكاديمية وقرر معهم الديليجي أحمد عزت أن تكون جايزتك عملية لحمية، حتى نخلص أصدقائك من الوش اللي هم فيه ويعرفوا يناموا ومحدش يروح ينام في أوضة التليفونات. مبروك يا عبد السلام.